اليوم راح نسوي خيار ولبن بالخلاط. خيار ونعنع وثوم وليمون ولبن روب، ربع كوب مي، ملح. نخلط وأطيب لبن وخيار، وأطيب عصير لبن وخيار ونعنع تجربوه وبالعافية. شوفوا كيف والله إنه طعمه لذيذ، وألف عافية.